في آذار تدور الأرض دورتها، فيبتعد الصقيع ويقترب الدفء، وينخرط الربيع في كرنفاله الكوني ليعلن الميلاد والبشارة. في آذار تصدح نجمة الصبح في مدار الشمس، وعلى إيقاع البنفسج والبلابل أغنية الخصب والنماء وترنيمة العطاء، والصبايا الحالمات بدفء الشمس وهزيمة نيرون واندحار قيصر عن أسوار القدس وعكا وعسقلان. وفي شهر آذار مرت أمام البنفسج والبندقية خمس بنات سقطن على باب مدرسة ابتدائية للطباشير فوق الأرض لون العصافير. في شهر آذار قالت لنا الأرض أسرارها، قال درويش الذي يصادف ميلاده في آذار مع تفتح نوار اللوز. يوم الأرض إذن آذاري، حيث يحتشد هذا الآذار بالكثير من المناسبات والمعاني المتدفقة كسيل من الدمع والماء. وفي فلسطين لآذار مذاق آخر، حيث ينبثق الدم الفلسطيني عند أبواب العتمة، فينقلب الحناء في أكف الصبايا إلى كريات من الدم القاني، وتتكور الذكرى في دائرة الوجع وتنكمش السنابل. إنها ذكرى يوم الأرض الخالد. ويوم الكرامة، حيث اختلط دم الفلسطيني بدم شقيقه الأردني دفاعاً عن العروبة وعن الكرامة. في آذار ثمة تماهي ما بين الأرض والكرامة والمرأة والأم والربيع. آذار نوروز وعيد الشجرة والأم والمرأة إذن. مناسبات وذكريات ذات معان عميقة يحتضنها آذار، تشكلها حلقة واحدة في نسيج ملحمة البطولة والصمود، وفصلاً في سفر النضال العربي الفلسطيني الذي لم تكتمل أبعاد حريته لكن فجر الانعتاق قريب.